25. اي دبدوب من دوت ب 25. الحق اه ايه؟ ب 25. 25. انا عايز اجيب دبدوب لخطيبتي. وانا هجيب واحد لامي. ماشي. يلا بينا. بقول لك يا معلم، مفيش تخفض لنا سعر وكده ديسكاونت عشان نشتري منك اكتر؟ بان عليهم معاهم فلوس كتير. بص يا صاحبي، انا هعمل معاك واجب. انا هحسب لك اي دبدوب ب 50 جنيه بس. بقول لك ايه؟ ايه؟ ما تيجي نبص على بقيه الحاجات، يمكن تعال. نطلع حته لقطه كده تعال. ولا كده. يلا تعال. بينا. الله، نضاره. دي حاجه حلوه. دي نضاره. ياه. استنى اقدر ابص في المرايه. دي جامده قوي. يلا الله. شكلك جامد شيك قوي فيك. وايه رايك في الساعه؟ لا حلوه. تعالى. الله، ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ في برونز. دي برفان. وفي والبتاع اللي بيتحط فيه ايوه. بقول لك ايه، انا جاي معايا اخد حاجه. وبص ايه ده؟ تاج افراح. ايه ده؟ البتاع اللي بتطلع بلالين. يا نهار اسود، انا اول مره اشوفها دي. يا ابني انتوا بتعملوا ايه يا ابني؟ خرب بيتكم بوظوا المحل. يا عم بنشتري يا عم بفلوسنا. في ايه؟ بنشتري بفلوسنا. فلوسنا ديت. تعالى يا صاحبي نكمل. ايه ده؟ مسدس ده. ده شكله بقول لك حقيقي. اضربه طلقتين. اثبت مكانك. ايش؟ ايه ده؟ يا نهار اسود، ده مات يا عم. انت غشيم يا. ده مات بجد. على فكره المسدس ده شكله حقيقي. لا يا عم مش حقيقي. جربه كده فيا. يلا انا مت يو. ده مات. لا ده بكتيريا، انا مت. دي كمان كاميرا. ايه ده مات.